رجع مسلسل نورمان الجزء الثاني، تحشيشات العراقية بديترويت. هذا اول فيديو لنا. طبعا صار له ساعة شمر براسي. يلا يلا. بيبسي وما بيبسي. خذ معاد يلا. فاليوم سوينا سباق، بدي اشوف شلون يتحداني بالبيبسي وشلون يشرب بيبسي. يلا. واحد، اثنين. اثنين، ثلاثة. يلا يلا، ادعوا وياي. جاي يتعارك ويا البيبسي. خلص بعد ابني، خلص بعد. كمل كمل حتى يتحدى. طبعا هذا خامس glass، طبعا هيك تعبان. واليوم خامس glass طبعا هذا. ما شاء الله، مو ببلاش. عراقيين مشاكل. بعد شنو؟ هذا جواريب عنده. يقول لك اسمه refill، هذا يقول لك اسمه refill. بعد جوعي.